المرء يعرف بالأنام بفعله، وخصائل المرء الكريم كأصله. اصبر على حلو الزمان ومره، واعلم بأن الله بالغ أمره. وتجنب الفحشاء لا تنطق بها، ما دمت في جد الكلام وهزله. وإذا الصديق أساء عليك بجهله فاصفح، لأجل الود ليس لأجله. كم عالم متفضل قد سبه من لا يساوي غرزة في نعله. البحر تعلو فوقه جيف الفلا، والدر مطمور بأسفل رمله. إياك تجني سكرا من حنظل، فالشيء يرجع بالمذاق لأصله. في الجو مكتوب على صحف الهوى، من يعمل المعروف يجزى بمثله.